سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا متهنيين يا ربي. Nouvelle vidéo، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تنال اعجابكم. لهنا يا حبوباتي، كنت الصباح كيما نضت نشرب القهوة تاعي اللي دائما des fois كنحب نبارطاجيها معاكم، ولا انايا قلت لكم même كنت نشرب فيها مع ماما bien sûr، ومقصرين وكامل. راك تعرفوا تبدا لا كنتي حتخرجي تنساي كامل روحك. ولا هنايا قلت لهم كنت راح نشرب قهوتي، وكانت عندي خرجه، كانوا عندي هكا صوالح نقضيهم برا. قلت نشارككم هكا حاجة خفيفة معايا، فيديو خفيف، وان شاء الله يعجبكم. وما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire وتبارطاجوا الفيديو باش هكا تكبر العائلة تاعنا وهكا تموتيفوني. هذه هي. لهنايا كنت نشرب، قلت لكم نشرب في الحليب تاعي. انا ما نكثرش بزاف القهوة، نحب ندير غير هكذا قسمه نقعد غير هكا شوية راسي. والبقلاوه لهنا كليت هكذا غير شوية، ما كثرتش من الحلوة حاشاكم. لهنايا كنت نوري لكم واش لبست. Après غير كملت قهوتي فاتني الوقت، الوقت يجري يا البنات، والله غير صدقوني غير نلقى روحي غير هكذا رحت نجري هكذا نلبس هذه la robe اللي شاركتها معاكم. حبيت نشاركها معاكم وتشوفوا كيفاش جاتني، بزاف بزاف هايلة. انا نحب نلبس هكا des couleurs vivantes هكا. درت لها هذا الخمار اللي راكم تشوفوه وال sandale هذيك ال blanc، وديتكم معايا باش تشوفوا الحانوت انا اللي نقضي منه. حبيت نشارك هكا غير معاكم تشوفوا واش جاب يا البنات. يجيب واحد les plantes بزاف هايلين، و déjà d'ailleurs من قبل اني شاركت معاكم هذوك les trucs اللي شريتهم من عنده. وشوفوا هادو الوردات، شوفوا كيفاش دايرين، كيفاش مخدومين هادو les plantes، بزاف يهبلوا. انا عجبوني وحبيت نشوف الجديد واش جاب. وهادو الوردات نهدي لكم متتبعاتي الاوفياء، نقول لكم نحبكم قد الدنيا. نشوفوا لهنايا هادو تاع la cuisine، شوفوا كيفاش شابين هادو les cadres. قلت لكم كل خطره يجيب الجديد، انا بزاف بزاف يعجبني ونحب نشري من عنده. قضيت صوالحي ومن بعد هبطت للدار. الحاجة اللي ندير دخلت صليت صلاتي. الحاجة الاولى نحب هكا غير ندير نقضي صلاتي، هذا ما كان. ومن بعد قريت هكذا شوية من المصحف. انا نحب نبارطاجي معاكم كلش خياتي، كيما نبارطاجي معاكم طياب، روتين، نطيب مع خرجات وكامل. نحب هكذا des fois نبارطاجي معاكم même هكا حاجة في تاع دين ولا ان شاء الله يا ربي يثبتنا على ديننا ويقوينا اكثر واكثر باش هكذا ما نقصروش كامل في العبادة تاعنا. هذه هي. عندي واحد ال recette راح نشاركها معكم، ان شاء الله تنال اعجابكم. انا جيت لهنا درت العشاء، درت بطاطا قسمتها en quatre كما راكم تشوفوا، درت لها الماء والملح وخليتها تتغلى لي طيب لي. ومن بعد هنايا شويت الفلفله وحكمت البصله قطعتها شرائح كما راكم تشوفوا باش وخليتها حتى تكراميزا لي تتكراميزا كما راكم تشوفوا. لهنايا راني شاركتكم واش درت فيها، درت فيها فلفل الكحل عكريتو. وشوفوا من بعد هذيك الفلفله اللي كنت نقيتها اللي شويتها هذيك قطعتها هكذا هكا des morceaux صغار كما راكم تشوفوا، ودرتها في نفس المقله اللي كنت دايرة ديك البصله تتقلى لي، والملح bien sûr. وراني هكذا نخلط حتى تطيب لي هذيك. ومن بعد هذيك كي طابت لي حكمت هذيك البطاطا كنت صفيتها وخليتها كما راكم تشوفوا، خلطتها مع البطاطا كما قلت لكم. هذه الوصفة راح نديرها لكم وحدها، بزاف بزاف هايلة. قلنا نخلطها كامل مع بعضها. ومن بعد حكمت ال plat تاعي كما راكم تشوفوا خدمتها. Bon هنايا فيديو قصير ما نقدرش نهضر لكم. درت لها هكا فرomage معاها وحطيتها في ال plat وغابيت لها. من بعد درت هذيك la sauce من الفوق ودرت bon هذا فيديو وحده puisque حبيت نشارك معكم غير حاجة خفيفة، mais نوعدكم بلي راح نديرها في فيديو وحده parce que وصفه بزاف هايلة وانا عجبتني بزاف. Alors انا نحب نبارطاجي معاكم les recettes جدد. هكذا تخرجوا شوية من الروتين وكامل تاع تبحرلكم واش طيبوا كامل. Des fois نفس الماكلة تاع طيبوها deux fois trois، alors là كي ديري جديد تبدلي شويه. هذه هي، قلت لكم كنت لهنا خلاص راح نوجد خلاص ال plat تاعي، كان طابلي في ال four، وجدتو، درت هكا salade خفيفة هكا. موالف ندير soupe معاها نزيدو كامل، mais كنت عيانه يا البنات بزاف parce que كانوا عندي شغالات وكامل، alors là ما حبيتش كامل، درت غير salade وتعشينا والحمد لله يا ربي. شهيتكم في الجنة خياتي. قلت لكم شوفوا كيفاش جات هذيك البطاطا، جات مقرمشه هيله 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 وبزاف. هنا كنت نوريكم باش تشوفوا. هذا ما كان، قلت لكم خياتي ان شاء الله la vidéo تاعي يعجبكم. ومن بعد ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. ومن بعد حكمت هكا طبسي تاع الدلاع كنت ناكل لهنايا، شهيتكم في الجنه، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم. ما تنساونيش ب j'aime و commentaire، وهذه هي، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. نحبكم قد الدنيا خياتي، سلام.